تعريف علم النحو لغة واصطلاحا. تعريف علم النحو لغة هو القصد والمثل والتشابه. يطلق على علم النحو هذه التسمية نظرا لتوجه المتكلم إلى التشبه بالعرب والتكلم مثلهم. اصطلاحا هو علم يعرف به أحكام أواخر الكلمات العربية حال تركيبها من إعراب وبناء وما يتبع ذلك. ينقسم علم النحو إلى الإعراب والبناء. الإعراب هو تغيير أواخر الكلمات لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. البناء هو لزوم آخر الكلمة حالة واحدة من حركة أو سكون لغير عامل ولا اعتلال.